سي حسن. نعم اخويا. فاش كتامل؟ اخويا، اش غنقول لك؟ شي هاد الصورة هادي وهاد اللقطة وهاد كنتامل في هاد ال pièces هادو، كنقول واحد النهار واش غيتجمعوا ليا بحال واحد الطريقه، واخا يكون عندك الفلوس والله لا جمعتيهم. وريهم اخويا، ها انت باش تلقى هاد المضمه هادي، هاد الموديل القديم ياك، وغتلقى هاد الشمار هذا ياك، وزيد عليه هاد التاج هذا بحال هكا قديم، وغادي تزيد عليه هاد المضمه البابيون حتى هي قديمه. هذا راه معروف، بلا ما هذا ما غتلقاهش نهائيا هذا ياك، وغتزيد عليه هاد الشمار الثاني يتجمع عليك حتى هو، وغادي تزيد هاد المضمه حتى هي بهاد القدوميه، بهاد التحف هادو تلقاهم بحال هكا، وغتزيد هاد التاج هو قديم، وغتزيد هاد الشمار يا خويا حتى هو ياك، وغتزيد هاد المضمه هادي. هاد الشيء اخويا ولا كتامل فيه واش غيتجمعوا لي مازال؟ هاد دابا غيمشيو غيتباعوا، عندك هاد الشمارات هادي جوج تباعوا، بقى واحد ياك، المضام حتى هما راه كيتباعوا، ولكن واش غيبقى واحد النهار غادي يتجمعوا لي بهاد الطريقة هذا؟ ما نظنش. يقدر واحد 10 سنين، يقدر واحد 15 عام، يقدر ما عمرها مازال يتجمعوا لك بحال هكا. حيت علاش؟ كتجيب pièce وحده باش ثلاثة الشمارات يتجمعوا عندك، ما عمر تجمع عندي. من نهار بديت الحرفة هذه كيكون عندك واحد كيتباع كيجي واحد، ولكن باش يتجمعوا عندك بحال هكا، هذا هو اللي كتامل فيها اخويا عثمان. اش غنقول لك؟ اللي عنده شي pièce بحال هكا تحتفظ بها، واللي بغات تبيعها تفكر في اولاد تبع حتى شي واحد. انا تنعرف القيمة ديال هذا الشيء، يقدر pièce ما نبيعهمش تبقى عندي، كانت شي تحفة قديمة يقدر ما نبيعهاش، تبقى في التاريخ، في التحف المغربيه، في الصنع المغربي. ديما كنركز على الصناعة المغربيه، هما هذه هي الصناعة المغربيه، الحمد لله كنفتخروا بها. كاين هذا الشيء غير في المغرب، ما كاينش في بلاصة اخرى. شكرا، ديما commentaire ديالكم، التعاليق ديالكم، عطيونا هذا الشيء واش زوين واش خايب، اي حاجة كنتقبلوها، قولوا لنا شنو كاين وشكرا.